السلام عليكم. عليكم السلام يا اخوي. جبت كل حاجة اللي انت قلت لي عليها يا بابا. طيب ماشي، حطها عندك هنا. عندك اهمت يا بابا. ادخل بقى يا اخويا اذاكر لك حاجه. هيسقط الواد ده. حاضر يا بابا، انا داخل اهو. ايه ده فيه؟ يا دي ام القرف، بدأنا دروس. حاجة تقرف اقسم بالله. هنذاكر ايه بقى؟ هنذاكر ايه؟ محبش انا الدروس اللي. يلا بقى نعمل ايه؟ ما خدناش حاجة النهاردة. خدناش حاجة يعني. نذاكر ايه طيب؟ انا زهقان والله، مش عارف، ماليش خلق اذاكر دلوقتي. في ايه يا بابا؟ بذاكر اهو والله. بشوفك بتهبب ايه؟ بتذاكر ولا بتلعب؟ لا مش بلعب يا بابا، بذاكر اهو والله. طب يا اخوي، يا رب بقى يقتنعوا ان انا بذاكر. معرفش يعني. مين بقى اللي بيرن دلوقتي؟ ايه يا حبيبتي عاملة ايه؟ ايه يا صاحبي؟ ماشي. عايزين بقى نشوف مواعيد الدروس التانية. ايه؟ اه ايوه ايوه، لازم بقى، مش هينفع كده، لازم نذاكر بقى، عايزين نذاكر. ماشي. اكلمك تاني. سلام. سلام. الباشا بيكلم مين؟ لا يا بابا، ده محمود صاحبي. طب ذاكر بقى وما تكلمش حد. حاضر يا بابا حاضر. الواحد زهقان والله. ايه يا حبيبي؟ معلش والله، ابويا دخل فجأة كده خضني. اه والله بحبك اوي اوي. انا هنزل اقابلك النهارده. ماشي. ماشي اه. اه والله. اه بحبك اوي. وبحس كده ان انت. وايه كمان؟ اه انت روحي والله، بحبك جدا والله. اه. طيب ماشي. ماشي. آه. سلام سلام. سلام. بتكلم مين تاني يلا؟ لا بقى مفيش، بس ده كان ابراهيم بيسألني على شوية مواعيد كده للدروس. ما تقلقش، يبقى كله تمام يعني. ولا انت كداب يالا؟ لا يابا مش كداب، هكدب عليك ليه يعني؟ ولا هتقول بيكلم مين ولا زعلك؟ طب خلاص يا بقى خلاص. تعالى اقعد بقى افهمك كل حاجة. ايوه انا احب كده. حاضر. بص يا حاج، انا الصراحة معجب ببنت وبحبها من زمان جدا. امم كمل يا حبيبي. ودي يا بابا اللي هخطبها واتجوزها ان شاء الله. بجد؟ يا حبيب امك يا ابني. وبص يا بابا، بصراحة البت زي القمر وكيوتة كده وعسولة. يا عسل انت. مين دي طيب؟ وريني صورتها. استنى بقى اوريك صورتها. قمر. ايه يا بابا؟ ايه الجمال ده يلا؟ لا بتعرف تختار. ايه يا حاج بالراحة بس كده. لو ما تسمعني ولا حاجة. ايه شكلك مش خايف؟ ولا ما تحترم نفسك. ايه يا بابا في ايه؟ بس اهدى اهدى. احنا كنا قاعدين حلوين. طب اظبط نفسك كده شوية يا اخويا. خلاص يا حاج خلاص. انزل بقى انا ايه اشوفها عشان وحشتني قوي. واقف هنا كده في وشي عادي، انزل اقابلها.
ولا مفيش نزول في حته، اقعد ذاكر. حاضر يا بابا، حاضر حاضر. حاجه قرف، مش مذاكر. يعني انا بقول لك ذاكر بتقول لي مش هذاكر؟ ده انت ليلتك سودا. تعالى لي. لا خلاص يا بابا معلش، اذاكر والله اذاكر.